عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 19 4 2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. لو تفتكر على الدي اكس واي في التحليلات السابقه قلت لك السعر بيستهدف الفوليوم امبالانس اللي موجود على فريم الويكلي. ده الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا. السعر طلع واستهدفه بالمنظر اللي انت شايفه ده، وقلت لك عشان السعر يصعد للانفرجن اللي موجوده هنا ويستهدف الباي سايد ليكويديتي لازم السعر يغلق فوق الفوليوم امبالانس ويستخدمه كانفرجن ويصعد للاعلى. طيب هل السعر عمل ده؟ لا، السعر ليكويد القمه السابقه اللي موجوده هنا، ومن بعدها السعر ابتدى ياخد رياكشن من الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا، وابتدينا نشوف تراجعات للسعر للاسفل. وقتها قلت لك الجاب اللي موجوده هنا دي مهمه جدا في الحركه. لو السعر نجح ان هو يغلق تحتيها افهم كويس ان السعر هينزل ويتم تداوله للاسفل استهدافا للقاع اللي موجود هنا واستهدافا للجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. ولو تاخد بالك السعر فعلا اغلق في الشمعه اللي موجوده هنا، وهي شمعه يوم الخميس للاسبوع اللي قبل السابق، ومن بعدها يوم الجمعه السعر اتريد للجاب اللي موجوده هنا. يوم الاثنين اثناء الافتتاح في الاسبوع الجديد اتريد للجاب اللي موجوده هنا واستخدمها كانفرجن ونزل بقوه للاسفل. طيب ايه الجديد بقى على الدي اكس واي؟ لو تاخد بالك السعر هنا سايب لي جاب سلبيه بالشكل اللي انت شايفه ده. خليني احددها لك. الجاب دي مهمه جدا جدا بالنسبه لحركه السعر. لو السعر نجح ان هو يتفاعل مع الجاب دي وياخد منها رياكشن، افهم كويس ان السعر هيحول الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن فير فاليو جاب. وبالتالي لو السعر حول الجاب دي الانفرجن بعد تفاعله مع الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، خليني هي كمان احددها لك بشكل سلبي. لو السعر تفاعل مع الجاب السلبيه دي واغلق تحت الانفرجن فير فاليو جاب، افهم كويس ان السعر بيستهدف السيل سايد اللي موجود هنا والسيل سايد اللي موجود هنا. ولكن انا هستخدم السيل سايد اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي لان هو اقرب حاجه لحركه السعر في حاله ان السعر اغلق تحت الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا. طيب ماذا يحدث لو السعر اغلق فوق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا؟ لو السعر نجح ان هو يغلق فوق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، السعر هيستهدف الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا، خصوصا ان انا عندي هنا ليكويديتي فويد بالشكل اللي انت شايفه ده. وبالتالي انت هتتعامل مع السعر بناء على الشيء اللي هيوفره لك الماركت. يعني لو السعر تفاعل مع الجاب دي في شكل سلبي، السعر هيغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا ويحولها كانفرجن. السعر هينزل لسه سايد اللي موجود هنا، السعر هينزل لسه سايد اللي موجود هنا. لو السعر صعد واغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس السعر هيستهدف الريلاتيف ايكوال هاي او القمه اليوميه دي والقمه اليوميه دي، وهيستهدف الليكويديتي فويد اللي موجود هنا. ولكن لو انا هتكلم عن تفضيلي الشخصي فانا كان عندي هنا هاي، السعر طلع لكودها نزل بشكل اجريسيف، عمل لي ماركت ستراكشر شيفت والسعر تم تداوله الى الاسفل. وبالتالي لو انت هتسالني عن التحيز بتاعي فانا بفضل التحيز السلبي عن التحيز الايجابي. وبالتالي لو انا عندي نظره سلبيه للدي اكس واي، اذا لازم تفهم كويس ان كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات، كل العملات دي مايله للتحيز البولش او التحيز الايجابي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي لو تفتكر قلت لك السعر بيستهدف السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا، والجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. لكن السعر نزل بشكل شارب، كسر القاع اللي موجود هنا. خليني اعمل لك زوم. ونزل خد السيل سايد اللي موجود هنا يوم 20 اغسطس 2025. وانس ان السعر صعد بالشكل اللي انت شايفه ده، السعر حول لي الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن فير فاليو جاب. وقتها قلت لك لو السعر نجح في ان هو يغلق فوق القمه اللي موجوده هنا بجسم، افهم كويس ان السعر هيستهدف الباي سايد اللي موجود هنا، القمه اللي موجوده هنا. لو السعر صعد ضرب القمه دي بوك وحافظ على الاغلاقات داخل الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا، افهم كويس السعر هيكمل استهدافاته في الاسفل. طيب السعر عمل انهي سيناريو؟ زي ما انت شايف السعر تفاعل مع الانفرجن، صعد للقمه اللي موجوده هنا واغلق فوقيها بجسم، كون لي جاب ايجابيه بالشكل اللي انت شايفه ده. السعر في مجرد الافتتاح بتاعه يوم الاثنين نزل تريد للجاب وصعد بقوه للاعلى لكود الاول تايم هاي بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا الحركه اللي حاصله هنا هي عباره عن ايفنت دريفن او حركه مصحوبه بالاخبار، وخصوصا الاخبار الجيوسياسيه. وطبعا ده هيتضح لك من خلال الحركه اللي طالعه وان سايد بدون اي تصحيحات، واللي من خلالها السعر ما عملش اي ريتريسمنت والحركه كلها كانت طالعه سايبه لي جاب ايجابيه هنا، جاب ايجابيه هنا، جاب ايجابيه هنا. وزي ما انت شايف الحركه وان سايد بدون اي ريتريسمنت تخليك تقدر تشارك في الحركه اللي اتحركها السعر دي بشكل اجريسيف. طيب ايه الجديد بقى على الناسداك؟ بكل بساطه خليني اعمل لك زوم في الاول. انا حاليا عندي انترست للجاب اللي موجوده هنا. الجاب دي بالنسبه لي مهمه جدا جدا لحركه السعر. عايز اشوف السعر هيتعامل مع الجاب دي ازاي. هل السعر هينزل للجاب اللي موجوده هنا ويتعامل معاها في الوضع الايجابي، ولا
السعر هيحولها لانفرجن. طبعا بناء على الحركه اللي قدامي على الشرط، فالسعر هيتعامل مع الجاب دي في الوضع الايجابي ويكمل صعود بقوه للاعلى. لو السعر هيغير الفلو بتاعه ويتحرك في شكل برش او شكل سلبي من بعد سحب القمه اللي موجوده هنا، السيناريو ده هيبقى مختلف شويه، لان السعر هنا لازم يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا واللي هي اسفل الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. لذلك لو انا مستني بولش كونديشن اشوف حركه السعر، هراقب الجاب اللي موجوده هنا واشوف السعر هيتعامل معاها ازاي. لو السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا ببادي او بجسم، هراقب الجاب اللي تحتيها. لو السعر نجح ان هو يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا اللي انا بشير اليها دلوقتي، افهم كويس ان السعر هيستهدف القاع اللي موجود هنا. طبعا انا متبني للنظره الايجابيه وبراقب الجاب اللي موجوده هنا بناء على التحليل بتاع الدي اكس واي. وبكده انا ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي، لو تفتكر قلت لك الجاب اللي موجوده هنا دي فيري امبورتنت لحركه السعر. السعر هنا اتريد داخل الجاب السلبيه بالشكل اللي انت شايفه ده، وقلت لك لاحظ اغلاقات السعر تحت المستوى 0.75 للميتيجيشن بلوك اللي موجود هنا. لو السعر نجح ان هو يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا وحولها لانفرجن، افهم كويس ان السعر هيوصل للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، ولكن ده كان بيتطلب اغلاق تحت الاوردر بلوك اللي موجود هنا. ليه؟ عشان اشوف السعر بيتحرك بشكل فلويد، السعر يتحرك بشكل شارب. طبعا الحركه اللي موجوده هنا هي عباره عن هاي ريزيستنس ليكويديتي رن. الحركه دي كلها تداول داخل رنجات الشموع. لو تاخد بالك كل شمعه بتعمل شير لرنج الشمعه السابق زي ما انت شايف، لكن الشيء الواضح هنا من الحركه ان السعر اغلق فوق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، حولها الانفرجن بالشكل اللي انت شايفه ده. يعني الجاب دي اتحولت كده لانفرجن والسعر تم تداوله داخل نطاق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. وانس ان السعر تفاعل مع الجاب السلبيه اللي موجوده هنا مره الثانيه، لاحظ ان السعر بيعمل ريجكت للجاب اللي موجوده هنا، وبالتالي لو السعر نجح ان هو يغلق فوق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا ويحولها للانفرجن، افهم كويس ان السعر هيستهدف الباي سايد ليكويديتي اللي موجود عند ال 5238 بالشكل اللي انت شايفه ده. طبعا لو السعر اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، هنشوف السعر بيتحرك بحركه فيها ديسبيسمنت. نفس الحركه اللي موجوده هنا هنشوفها بتحصل وبتتكرر معاك تاني هنا، ولكن بشكل اجريسيف وبشكل سريع. طبعا الحركه دي ليها شروط وليها اسباب قويه لازم تحصل، وهي اغلاق السعر فوق الجاب السلبيه اللي موجوده هنا. لو شفت ده بيحصل، افهم كويس ال 5238 هتكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر، وبالتبعيه ال 5420 هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبكده انا ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.